عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي. هذا الحديث من جوامع الكلم ومن الحكم النبوية البالغة، فهو بكلماته القليلة يعد قاعدة عظيمة في الدين، وهي ترك الشبهات والتزام الحلال البين. ولذا قال ابن حجر الهيثمي: هذا الحديث قاعدة عظيمة من قواعد الدين، وأصل في الورع الذي عليه مدار اليقين، ومنج من ظلم الشكوك والأوهام المانعة من نور اليقين. فقوله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك، أي دع ما تشك فيه من الشبهات إلى ما لا يريبك، إلى ما لا تشك فيه من الحلال البين. فهذا الحديث دعوة صريحة لكل مسلم أن يتورع بأن يترك كل ما يشتبه عليه في جميع الأحكام من العبادات والمعاملات وغيرها، وأن يلتزم الحلال البين. وفي ذلك نفع عظيم في قطع وساوس الشيطان والقلق والاضطراب والشك، ذلك أن التزام الحلال الواضح البين لا يحصل معه في القلب شك أو حرج، بل تطمئن النفس إليه وينشرح له الصدر. ومن اقتحم ما فيه شبهة لا يؤمن عليه أن يقتحم ما هو حرام، فمن حام حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: ومن وقف مواقف التهم اتهم، بالإضافة إلى ما يلاحق المرء في تعاطيه المشكوك فيه والمشتبهات من الأمور من حرج دائم وقلق مستمر وتأنيب ضمير قد يقعده عن الحركة ويشله عن النشاط. هذا إذا بقي فيه شيء من خوف الله تعالى، وإلا اقتحم الكبائر وغرق في الآثام ولا يشعر عندئذ بأي حرج، لأن الإحساس والشعور فيه قد مات عياذا بالله. وحينما يضعف دين المرء يلتمس لنفسه المعاذير ليبرر ما يقوم به من أعمال، وإن كانت في حقيقة الأمر من الحرام البين. وكم من أناس اليوم يأخذ ما لا يحل له وهو لا يشعر بأي حرج. وصدق الله العظيم القائل: بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وقال أيضا: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. هذا وقد أعطى الرعيل الأول من سلف هذه الأمة أروع الأمثلة في التزام الحلال المحض والتورع عن الشبهات، حتى كانوا بحق نموذجا يقتدى بهم. وما نقل عنهم من أخبار وقصص ليس من المبالغات ولا من مجازفات الأخبار، بل هي حقيقة جسدها هؤلاء في سلوكهم وأعمالهم ومعاملاتهم، حتى كانوا القدوة الصالحة للأمة، لتقف عند حدود الحلال الطيب وتبتعد عن الحرام الخبيث وتتحرج عن الشبهات. وحينما ينعدم في الأمة أمثال هذه النماذج الصالحة، فإن الناس سيخوضون في الشبه والحرام ويرتعون فيه بجرأة عجيبة، لأنهم فقدوا النموذج القدوة في حياتهم. ومنزلة الورع الذي هو ترك ما لا بأس به مخافة ما به بأس، وترك المباح خشية الوقوع في المحظور، إنما تتناسب مع من استقام حاله بفعل الواجبات وترك المنهيات. أما من يترك الواجبات ويرتكب الكبائر ويخوض في المحرمات ثم يريد أن يتورع عن شيء فيه شبهة، فهذا ورع مغشوش، والأولى في حقه أن يترك الحرام البين ثم يتورع عن الشبهات.
ولا يكون حاله كحال من سأل عن نجاسة دم البعوض وهو يرتع في دم الأبرياء. فعلى المسلم أن يتحرى الحلال الطيب البين في مأكله وملبسه ومعاملاته وفي سائر شؤونه، ويبتعد عن الحرام الخبيث، ويتورع عن الشبهات، ليسلم له دينه وعرضه.